السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نخدمو في الفيديو ديال اليوم، غادي نخدمو فيها تريونغل ريكتونغل اي سيركل. نشوفو هاد الدرس هذا ونشرحوه مزيان، يعني المثلث القائم الزاوية والدائرة. الخاصية الأولى لا بروبريتي 1. الخاصية الأولى اش تتقولنا؟ سي ان تريونغل اي ريكتونغل، يعني إلا كان عندنا شي مثلث قائم الزاوية، alors son hypoténuse يعني الوتر ديالو est un diamètre de son cercle circonscrit، يعني الوتر ديال المثلث تيكون هو قطر الدائرة المحيطة بهذا المثلث. فهم؟ مثلا عندنا مثلث قائم الزاوية في A، مثلا A B C، إذا الدائرة محيطة بهذا المثلث تيكون القطر ديالها هو الوتر ديال هذا المثلث. فهما ليبوتينوس هو الوتر، سيركل سيركونسكري والدائرة المحيطة بالمثلث. مفهوم؟ نعودو للقاعدة. إلا كان عندنا مثلث قائم الزاوية فإن الوتر ديالو، الوتر هو هذا اللي تيكون الضلع اللي ما تيكونش في الزاوية القائمة تيتسمى الوتر، فإن الوتر ديالو تيكون هو قطر الدائرة المحيطة بهذا المثلث. هذه قاعدة. أو بطريقة أخرى، يعني autrement dit، si le triangle ABC est rectangle، إذا كان المثلث ABC قائم الزاوية في A et M le milieu du segment BC، يعني تكون عندنا هذه هي M milieu du segment BC، alors هاد المسافة هادي MA égale MB égale MC égale BC sur 2. علاش؟ لأنهم تيوليو كلهم تيمثلو لنا الشعاع ديال الدائرة المحيطة بالمثلث، تيوليو هو لو غايون، تيولي عندنا غايون AM MP et MC تيكونو كلهم دي غايون، et le rayon égale R égale D sur 2، يعني القطر مقسم على 2. القطر عندنا هنا هو بي سي، هي اللي تنديرو هنا بي سي سور 2. مفهومة؟ مبينة لنا في هذا الشكل هذا مزيان. مثلث قائم الزاوية في A، M ميليو أو منتصف بي سي، دونك ولا ألوغ AM تساوي ام بي تساوي ام سي تساوي بي سي سور 2. واضحة؟ نشوفو الخاصية الثانية. Si l'un des côtés d'un triangle est un diamètre de son cercle circonscrit، alors ce triangle est rectangle. يعني هذه خاصية عكسية ديال الخاصية الأولى. إلا كان عندنا ضلع من أضلاع مثلث هو قطر للدائرة المحيطة به، إذن هذا المثلث فهو قائم الزاوية، بحال المثال اللي عندنا في هاد الدائرة. عندنا بي سي قطر تاع الدائرة المحيطة بهذا المثلث أ بي سي، دونك المثلث أ بي سي قائم الزاوية في أ. واضحة؟ هنا بطريقة أخرى، soit C le cercle circonscrit du triangle ABC، هو هذا الدائرة المحيطة بالمثلث ABC. إذا كان BC هو قطر الدائرة C، إذا كان BC قطر تاع الدائرة، فإن المثلث
ABC قائم الزاوية في A. داكوغ. وتره هو BC دونك قائم الزاوية في A. نشوفوها مزيان في هذا المثال هذا. تيكون عندنا الزاوية قائمة، تيكون عندها لي دو كوتي ديالها، وهذا الضلع اللي تيكون معازل على الزاوية تتسمى ليبوتينوس اللي هو الوتر. Maintenant ندوزو لخاصية فيثاغورس، تيوغيم دو بيثاغور. اش تتقولنا هاد الخاصية أو المبرهنة؟ بالعربية تنقولو مبرهنات فيثاغورس. Théorème de Pythagore. Si un triangle est rectangle, إذا كان عندنا مثلث قائم الزاوية, alors le carré de la longueur de l'hypoténuse est égal à la somme des carrés des longueurs des côtés de l'angle droit. Les côtés de l'angle droit هما هادو. عندنا l'angle droit A، هادو هما لي كوتي ديال الزاوية القائمة، الضلوع المحاذية أو اللي تيكونوا لنا الزاوية القائمة. ليبوتينوس هو الوتر. اش تقولنا القاعدة؟ إلا كان عندنا مثلث قائم الزاوية فإن هاد المسافة أس 2 تساوي هاد المسافة أس 2 زائد هاد المسافة أس 2. دونك BC au carré est égal à AB au carré plus AC au carré. مفهومة؟ ABC est un triangle rectangle en A. هادو هما المعطيات اللي عندنا مثلث قائم الزاوية في A. بتطبيق مبرهنة فيثاغورس نستنتج أن BC أس 2 تساوي AB أس 2 زائد AC أس 2. مفهوم هاد القاعدة؟ عطينا إكزومبل. هاد إكزومبل غادي نشوفوه ونطبقوه على جميع لي مانيوال. دروكا حنا خدامين في ماكسيمات، لي زوطخ مانيوال راه فيهم تقريبا نفس الطريقة. سوا ABC ان تريونغل ريكتونغل اون A، هذا مثلث قائم الزاوية في A، بحيث BC 5.1 سنتيمتر et AC 2.8 سنتيمتر. Donnons une valeur approchée de la longueur du côté AB à 10-2. نعطيو قيمة تقريبية للضلع AB ل 10 أس ناقص 2. نطبقو القاعدة. Le triangle ABC est rectangle en A، donc قائم الزاوية في A. Donc BC et l'hypoténuse. BC هو الوتر. D'où, d'après le théorème de Pythagore, on a BC au carré égale à AB au carré plus AC au carré. C'est-à-dire هادو غادي نعبرو عليهم بالقيمة ديالهم. BC تساوي لنا 5.1 أس 2 زائد تساوي AB أس 2 زائد 2.8 أس 2. طبقنا القاعدة. دونك AB نحسبو هادشي، غادي نحسبو 2.8 في 2.8 وهنا 5.1 في 5.1 ونديرو هنا ناقص، غادي تعطينا هي AB أس 2 تساوي 18.17. دو AB إيكالا جذر مربع 18.17. وإلا خدمناه بالآلة الحاسبة بالكالكولاتريس en utilisant la touche racine carrée, يعني جذر مربع de la calculatrice de la façon suivante. La calculatrice affiche 4,262628. On conclut que 4,26 est une valeur approchée de AB à A10-2 près. Si A est un nombre positif, alors racine carrée de A au 1 égale à A et racine A au carré égale à
هذه تاهي قاعدة. مفهوم؟ المهم هو تفهموا هاد القواعد اللي عندنا، هاد الخاصيات، وتفهموا المبرهنة تاع بيثاغور مزيان. وفي الفيديو القادم ان شاء الله غادي نديرو تطبيقات لهاد القواعد اللي كاينين عندنا. داكوغ. ميرسي بوكو et à la prochaine vidéo ان شاء الله.